كل ما بقول لمرتي اعملي لي غدا بتقول لي رمضان يا صابر. طب هاتي لي مية بتقول لي رمضان، اما انا اعمل ايه؟ بالغرام كلها ثانية المدفع، بالغرام نزل عالسفرة وتربع فرد نوب، كلها ثانية المدفع، بالغرام حالات الشوربة من تصير فوق السفرة يومي، جيب الكاستر خليه ما ظل كل عقل بي، صايم ميت من الجوع ما اتحمل شوي، وبرمضان كلها تخف الذنوب، كلها ثانية المدفع، يا كلها ثانية المدفع. I was the king under your control. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تمام. وياكم اخوكم عمر الدلفي. طبعا قبل كل شي راح اخلي لكم رابط جروبنا بالوصف، جروب تحشيش لعبة بوبجي، يعني اذا تكتب بالفيس جروب تحشيش لعبة بوبجي راح يطلع جروبنا. طبعا هو جروبكم، جروب المتابعين، وربي يحفظكم يا غوالي. يا شباب راح نسوي رومات يومية room، بس اريد تعطونا افكار بالتعليقات. طبعا الرومات راح تكون مو قتال، تكون تحالف او تحشيش وتصوير. اذا يعجبكم هيك شي انتم اكتبوا لي وطونا رايكم بالموضوع. طبعا انا احب اقدر انزل لكم احترافات ورومات قتال وماكو مشكلة، يعني اذا تحبون هيك شي انتم هسه راح اخليكم بين خيارين، بين القتال وبين التحشيش. قولوا لي بالتعليقات. طبعا الشغلة الثانية احب اشكركم على اللايكات وعلى الاشتراكات وربي يحفظكم. طبعا عندي صديق هو يوتيوبر يعني معروف وانتم كلكم تعرفونه، قلت له البارحة كنت احكي وياه، قلت له خلال شهر راح اوصل 100,000 مشترك. ظل يضحك قال لا ما توصل وما ادري شنو. قلت له شوف هسه من الشهر راح اوصل 100,000 مشترك. المهم فايش قال لي هو، الله شاهد هاي الكلمة اللي فرحتني، قال لي والله الصراحة انا اخاف من متابعينك، لان متابعينك ثابتين ومتابعينك يعني تنشر الفيديو منا ورا 5 دقائق يوصل 2000 3000. وهذا الشي طبعا اني ما يهمني الاشتراكات ولا يهمني الاشخاص اللي متابعيني. انا شنو الفايدة اذا متابعيني 200,000 والمتفاعلين وياي 1000 2000؟ اني ما ادور عدد الصراحة. ولو على قولة هذا الشاعر يقول اللي عنده كثرة لا يصير بربعة زين، الراعي عنده هواي بس كلهم غنم. طبعا مع احتراماتي للعدة هواي فدول قلبكم يا غوالي. وطبعا اي شخص يحتاج شي يكتب بالتعليقات، وانا ان شاء الله راح اسوي لكم سلسلة كل اسبوع، اشارك قناة شخص بالمنتدى مالتي. طبعا انا مو اصعد وانسى ربعي وانسى الناس اللي وقفت وياي وساعدتني، طبعا كلكم اخوتي الصراحة، وانا احبكم الله شاهد علي. وانا طبعا اللي بالقناة هسه موجودين كلهم موجودين بجروبنا، جروب تحشيش لعبة بوبجي، وجاي اشوفكم وجاي اتابعكم طبعا واتشرف بكل واحد. طبعا اليوم راح نسوي room، حضروا نفسكم، بس اكتبوا لي بالتعليقات الافكار اللي عندكم. اوكي يا غوالي، وان شاء الله انا اخوكم، ايش تحتاجون انا حاضر.